انا كلامي محدد. خروج اللاعبين الكبار دول هل ممكن يكون كوبري لاحد الانديه المنافسه ولا لا؟ اهلا بيكم في حلقه جديده من قناه في التسعين. النهارده طبعا يوم حلو جدا بالنسبه لي، وهي احد اهم المصائب او المشاكل او العقبات اللي جت لنادي الزمالك المره دي. وطبعا انا مش عايز ابين ان انا فرحان زياده او كده، طبعا اكيد باين عليا ان انا زعلان. نتيجه لان طبعا نادي الزمالك هو بطل الدوري السنه اللي فاتت، وكان يعني من الانديه اللي هي يعني ما كنتش شايف ان هم يقدروا ان هم يحققوا البطوله السنه اللي فاتت، ولكن كانت مفاجاه في النهايه بتحقيقهم البطوله على حساب النادي الاهلي وعلى حساب بيراميدز، اللي كانوا يعني في سنه للنسيان السنه اللي فاتت. طبعا كمان قدروا يوصلوا لنهائي الكونفدراليه، وكمان قدروا ان هم يتأهلوا للبطولة المفضلة للنادي الاهلي، وهي دوري ابطال افريقيا والمؤهلة لكأس العالم للأندية. مفيش شك ان احنا لسه، يعني انا لسه بعمل الانترو يا كابتن، فبعد اذنك اخلص كلامي وبعدين تخش. المهم طبعا زي ما احنا عارفين ان النادي الزمالك كان بيعتمد على نجوم قلائل موجودين في الفريق، زي بزيرة وزي حسام عبد المجيد، والباقي يعني تقريبا يعتبروا زي سنيدة في الفرقة، ده من وجهة نظري. ولكن سبحان الله السنة دي حسام عبد المجيد بيمشي وكمان بزيرة بيمشي، واللي كان جايب بزيرة وهو جون إدوارد، واللي كان الجندي المجهول السنة اللي فاتت في تحقيق كل البطولات، كمان قدم استقالته ومشي من نادي الزمالك. كنت عايز أسأل طبعا معايا الكابتن إبراهيم والكابتن زياد، نجوم التحليل في الاستوديو بتاعنا النهاردة، وعايزين نقول ايه رأيك يا كابتن ابراهيم في اللي حصل في نادي الزمالك والعقبات. وطبعا احنا اكيد زعلانين جدا من اللي حصل لنادي الزمالك، وطبعا حاجة مؤسفة اللي حصل لنادي الزمالك ده. الحقيقه الزمالك كالعاده طوالي لازم يعيش في مشاكل. يعني الزمالك بيتزامن طوالي، فريق الكوره لازم يبقى حوالين منه مشاكل وسسبنس كده، بدايه من السنه اللي فاتت وايقاف القيد وكده. وبالرغم كده اللعيبه كانوا ابطال، كانوا على مستوى الحدث، ومعاهم الاداره الفنيه، ومعاهم المدير الرياضي اللي هي صاحب التجربه الفريده في نادي الزمالك جون ادوار، وعملوا نتائج كويسه ووصلوا وخدوا بطوله الدوري على غير المتوقع. يعني كل الناس ما كانتش متوقعه الاداء اللي هم والنتيجه اللي وصلت بيها. هل كابتن ابراهيم هم اخدوا بطولة الدوري السنة اللي فاتت نتيجة لانهم فعلا كانوا فرقة قوية، ولا كان في تدخلات للتحكيم؟ وطبعا احنا شايفين اعترافات كتير جدا من يعني الحكام بأخطاء وقعوا فيها، كلها كانت لصالح نادي الزمالك السنة اللي فاتت والسنة اللي قبلها كمان. بص يا كابتن، انا هتكون اجابتي مختلفه عن اللي انت متوقعه واللي الساده المشاهدين متوقعينه. انا اخطاء التحكيم في العالم كله جزء من متعه كره القدم. بس لو هي غير مقصودة؟ لا، ما انا ما اقدرش اجزم بكده، لان انا ما شققتش عن صدور الناس وعن لكن انت في الملعب اكسب، في الملعب اكسب في ال90 دقيقه، اكسب في التايم، لكن ما نقعدش بقى نعول على هنا وهنا. انت في المجمل في اخطاء، وفي ضربات جزاء تغاضى عنها، وفي هنا وفي هنا، وفي حاجه اتحسبت هنا وما اتحسبتش هنا. الكلام من ده. والزمالك نفسه كان في الموسم الماضي، مش اللي فات ده، اللي قبليه، برضك كان بيشتكي من الحكام والكلام من ده. لكن احنا بنتكلم على زمن، بمناسبة ان احنا في قناة في ال90، فبنتكلم في زمن ال90 دقيقة. ال90 دقيقة ابذل مجهودك كفرقة وكروح، والعب واكسب، لكن ما نقعدش نعول على كده. لكن الزمالك في المجمل لا، كسب بمجهود الشباب وبالتنظيم وبالفنيات الكويسة. وبرضك
اللي ساعده كمان ان الاهلي كان مستواه مش على ما يرام. وطبعا الاهلي وبيراميدز قطعوا ببعض فنزلوا. بيراميدز خسر من بعض الانديه والاهلي خسر رايح جاي من بيراميدز، فكل ده ساعده هو في النقاط وكده. وبينه وبينك الدوري السنه اللي فاتت كان ممتع. يعني انت من وجهة نظرك ان انت شايف ان الزمالك كان يستحق لقب الدوري لا، السنة اللي يستحق. فاتت. طب يا كابتن زياد، انت شايف ان الزمالك كان يستحق السنة اللي فاتت لقب الدوري؟ طبعا وبلا منازع كمان، ده ما كانش فيه اصلا، كانش فيه منافسه. الامانه الاهلي كان وحش جدا، و... وبيراميدز برضه ما كانش احسن فرقه. يعني انت من وجهة نظرك ان الزمالك كسب الدوري السنة اللي فاتت علشان الاهلي كان وحش ولا عشان هم كانوا كويسين؟ والله هو بص، هو يعني سامحني في الحته دي، بس هو على حسب انت بتبص ازاي. يعني انا عن نفسي، انا كمشجع اهلاوي، انا شايف ان الزمالك كسب عشان الاهلي كان وحش، كان وحش جدا، لدرجه ان احنا رحنا قدام بيراميدز خسرت الماتشين، وكنت كسبت الزمالك في الماتشين تقريبا، صح؟ ومع ذلك ما عرفتش انت تكسب الدوري ليه؟ عشان انت كنت وحش جدا، ادارتك وحشه، مدربينك، المدرب اللي انت كنت جايبه ما كانش احسن حاجه، مش يمثل قيمه النادي الاهلي. ده مش تمام. مدرب واحد، ده كذا مدرب. فاهم النقطه بعد اللي اذنك يا كابتن ابراهيم، اتفضل. يعني احنا ما قطعناكش، ماشي. فيعني التزاما يعني بادب الحوار كده ان تمام. احنا. تمام. اتفضل يا كابتن تمام. زياد. ف... فهو انت كان عندك كذا مشكله كنادي اهلي خلى الزمالك ينتصر عليك، وكان فعلا هم يستحقوا ده، عشان دايما اللي هو بيمشي في طريقه وما بيهموش اي حد وبيستغل الظروف هو اللي بينجح في الاخر. يعني انت ايه رأيك طيب في الازمات اللي حاصلة في نادي الزمالك ومشكلة بزيرة وهروبه واخبار عن ان هو مش راجع تاني لنادي الزمالك، وكمان خروج حسام عبد المجيد، وان نادي الزمالك السنة اللي فاتت مفيش شك كان معتمد على الاتنين دول ان هم يبنوا الفريق طبعا مع عبد الله السعيد ومع جون ادوارد اللي كان داعم اساسي في المسيرة في نادي الزمالك. بص يا كابتن، دلوقتي انت عندك بز- بزيرة ده، تمام، انا من شايف اللعيبه. السعاده في عينك يعني ان بزيرة مش. بصراحه يعني هو كان متعب للامانه، وكان لاعب كده يعني، بلغه الكرة رخم في الملعب، يعني يضايقك من اللي هو كده، برازيلي بقى، ما احنا عندنا الشوارع. تمام. فكان يضايقك، وغير كده ان هو كان ممكن ان هو يساعدهم في ان هم يحصدوا الالقاب، بقيه الالقاب زي كاس مصر و وبتاع ده، وكاس الاتحاد الكونفدراليه اللي انت هتشارك فيها بسببهم. فكل ده يعني كان ممكن يحسمه لك، لولا طبعا سوء الحظ وكل ده. فانا طبعا فرحان ان هو مش هيبقى موجود تنافسيا، لكن لو احنا هنتكلم على الازمه بتاعه نادي الزمالك، فطبعا انا حزين ان نادي كبير زي نادي الزمالك بيواجه صعوبات زي دي، بيواجه وانا كمان حزين بصراحه. طيب كابتن ابراهيم، هل انت شايف ان نادي الزمالك يقدر يلعب في دوري ابطال افريقيا وينافس على الدوري السنه اللي جايه، وينافس على دوري ابطال افريقيا باللاعبين اللي موجودين من غير حسام عبد المجيد ومن غير بزيرة ومن غير جون ادوارد؟ هو السؤال آه، السؤال فيه صعوبة شديدة، لأن إحنا لحد دلوقتي حتى في كلام إن عبد الله السعيد لا ما رجعش تاني برضك، يعني ليه مستحقات مالية وكلام من ده وما رجعش. وعندك أنت دونجا مشي في نص الموسم اللي فات، ومعاه دلوقتي حسام عبد المجيد مشي. وطبعا الموضوع بزيرة ده، لكن في الاول وفي الاخر الزمالك غني بابنائه، يعني ممكن يطلع ناشئين، ممكن يطلع ناس اللي موجودين، ممكن الناس والاداره الفنيه توظف اللعيبه الموجوده، او يعني يلعبوا بطريقه السياسه اللي هي فن الممكن، يعني اللي هو الاتاحيه والموجود وكده واحيانا. انا سؤالي محدد. مم. هل لا هيبقى، الزمالك لا لا هيقدر ينافس على الدوري السنة الجاية اه او لا؟ لا
هيبقى في صعوبه. وانت يا كابتن زياد؟ انا شايف ان انت المنافس الوحيد ليك في الدوري هو 2، عندك بيراميدز والزمالك هيفضلوا. حتى والزمالك في المستوى دوت وبعد اللاعبين المهمين اللي سابوا الزمالك دول، والمدير الرياضي طبعا جون ادوارد. عادي، امال هم جابوا الناشئين بتوعهم ازاي ولعبوا وادوا حلو. يعني انت شايف ان الناشئين دول يقدروا ينافسوا على ده عادي. ودي على فكره من عيوب النادي الاهلي، يعني لو احنا هنتكلم بس ده في حلقه النادي الاهلي بقى ان شاء الله، من عيوب بتاعتهم ان هو مع الناشئين ما بنستعملهمش، عكس الزمالك لما يبقى عنده ازمات الناشئين هم اللي بيعملوا كاري للفرقه، هم اللي بيحملوهم ان هم ينتصروا يعني. فعلى ما اعتقد عادي هتفضل في منافسه، وهيفضل في لغايه اخر جوله هيفضل في منافسه، وهنشوف هيعملوا ايه في الدوري الابطال. بس انا عندي مشكلة تانية مهمة جدا انتوا ما ذكرتوهاش، وهي مشيان معتمد جمال كان زي ما بيقولوا كده السنة اللي فاتت. دلوقتي هو شغال. ما هم كانوا عايزين يمشوه. كانوا عايزين يمشوه. الفكرة في الأول وفي الآخر السنة اللي فاتت هو قدر إن هو ينجح علشان ادوله الثقة. فلما نمشي معتمد ونجيب معتمد ونمشي معتمد ونقول له لا ده احنا هنجيب مدير فني أجنبي، وبعدين انت مؤقت، وبعدين انت هندي لك الثقة، مش كل ده يعني نوع من أنواع سوء الإدارة اللي يؤدي في الآخر لسوء النتائج؟ لا طبعا. اكيد والدليل على كده برضك، يعني انا مستغرب من الاداره، من مجلس اداره النادي الزمالك. احنا لما جه جون ادوار بالتجربه الفريده كمدير رياضي وكده، كل الناس كانت ايه يعني جون ادوار وايه تجربه المدير الرياضي والكلام من ده. الراجل عمل تجربه ونجح بيها، ونجح بالرغم من الظروف والكلام من ده. تيجي انت تمشيه وتمشي كمان الكابتن معتمد جمال. هو هما ما مشوهوش، هو قدم استقالته نتيجة لعدم مساعدة الإدارة له. ايوه، ما انا بتكلم في كده. في اي الاحوال هو ساب النادي، تجربته وقفت لحد كده. فهو كان المفروض انا واحد ناجح، 2 يعني انا عندي فريق او جهاز فني محترم بقيادة الكابتن معتمد جمال. أنا من وجهة نظري بصراحة، وأنا أهلاوي هوت وكل حاجة، ولكن أنا شايف إن معتمد جمال من أحسن المديرين الفنيين اللي جم في مصر السنة اللي فاتت. كابتن بعد إذنك، الكابتن معتمد جمال لما قالوا له امشي بعد يعني بعد الدوري وبعد الإنجاز اللي عمله ده، جات له يعني عروض من أندية محترمة جدا، مش عارف في المغرب ناديين، وفي العراق. أنا من وجهة نظري هو غلطان إن هو ياخد، أنا يعني من وجهة نظري إن هو غلطان إن هو ياخد ريسك زي ده بصراحة. إن يعني شايف إن هو بيحرق اسمه وبيحرق اللي هو المجهود اللي هو عمله السنة اللي فاتت مع نادي الزمالك. فأنا شايف إن كان أفضل له إن هو، وكان أفضل لنادي الزمالك برضه، إن هو يروح ياخد تجربة جديدة. ونادي الزمالك بقى على الوضع الحالي ايا كان اللي هيجي بقى اسمه يتحرق او لا، دي حاجه بقى ايه، يجي ياخد هو التجربه من اول وجديد. انما حفاظا على مدير فني مصري جديد واعد، كلنا بنتكلم على الكابتن حسام حسن اللي يعني عمل من الفسيخ شربات وقدر ان هو يحقق يعني انجاز في كاس العالم. فاحنا بقى عندنا حسام حسن، ليه ما يبقاش عندنا اكتر من حسام حسن؟ مع اختلاف حتى، يعني انا بحترم كابتن معتمد جمال لانه هو كمان شخصيه مؤدبه جدا وشخصيه محترمه، وعمل فعلا من الفسيخ شربات وقدر ان هو يحقق انجاز كبير جدا على حساب انديه زي النادي الاهلي ونادي بيراميدز اللي دفعوا يعني مليارات على لاعبين ما كانوش قد الرهان. والله بص يا كابتن، انا شايف ان هو الموضوع كله بيخضع للمنتاليتي او العقليه بتاعه اللاعبين. يعني انت زي ما حضرتك قلت ان هو حسام حسن عمل فعلا من فسيخ شربات، عشان من وجهة نظري ان معظم الفرقة كانت جاية من لعيبة الاهلي، فهم اصلا كانوا متدربين على عقلية الفوز. لعيبه الاهلي السنه اللي فاتت ما كانوش عاملين اي حاجه خالص، مستواهم كان يعني تعبان جدا. عامة كعقلية التاني ده مستوى فعلا كان مستوى مش احسن حاجة. العقليه دي برضو بتاعت النادي الاهلي مع احترامنا السنه اللي فاتت ما عملتش اي حاجه. ما هو ده بقى رأيي يا كابتن. يعني نفس اللعيبه اللي كانت في النادي الاهلي
أيوه. راحت المنتخب اتحولت بقت حاجه تانية. ما هو ده كله بيخضع لحاجة معينة. يعني انت مثلا عندك فتوح برضو، يعني دي ايجابيات، انا بتكلم على اساس عامة يعني، ان هو طول ما انت معتمد جمال هيرجع هيلاقي اوضة لبس مش منتظمة، في ناس زي ما انت قلت بزيرة برضو زي ما هو اختفى هو وساب النادي، يعني كده اوضة اللبس فيها مشكلة يا جماعة، احنا كده مش نادي، يعني مش صح كده. المفروض كل واحد، احنا داخلين على بداية موسم هو الموضوع المشكلة الفريق. لا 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 لا، الكلام بتاعك دوت يا كابتن زياد ده يمشي على اللعيبه المصريين، انما اللعيب الاجنبي المحترف ده جاي ياكل عيش. لا انا بتكلم ففي عامة الاول يا وفي كابتن، الاخر لا في لا الاول وفي الاخر هو ما يهموش. لذلك حتى السنه اللي فاتت كان كابتن حسن شحاته كان محق في كلامه، كان زملكاويه كتير على فكره يعني قال لك انتقدوه بيفترض لما قال لك ان بزيرة بيمثل ان هو بيحب النادي وبيبوس الشعار ويعيط ايوه والكلام ده كله. الكلام ده يعني انصافا للكابتن يعني حسن شحاته، اللي الناس والزملكاويه كتير انتقدوه، وواجب عليهم ان هم يعتذروا الكابتن حسن شحاته اللي عمل يعني واحد من اهم الانجازات، وهو الفوز بثلاث بطولات كاس افريقيه ورا بعض. ممكن يا كابتن زياد يعني انت ما حضرتهمش او ما شفتهمش، ولكن كان بصراحه يعني انجاز يعني محفور في قلوبنا، وبرضه كان عامل من الفسيخ شربات، ومن الناس كمان اللي بيحترموهم الأهلوية والزملكاوية احترام شديد جدا. عندي سؤال أخير في حلقة النهاردة، وهو سؤال مهم برضه. هل كابتن إبراهيم شايف إن خروج بزيرة وخروج حسام عبد المجيد، وفي كلام كمان إن جون إدوارد، هل ده ممكن يكون نوع من أنواع الكوبري للرجوع لأحد الأندية المنافسة؟ هو في كلام في كلام عن كده، في كلام عن كده، بس ما اعتقدش يعني ان هي الكلام ده او اللي بيتقال في الكواليس هيبقى حقيقة. يعني هيبقى في يعني اعتقد هيبقى في صعوبة، مش هتبقى حتى لو تم الكلام ده مش هيبقى في الموسم ده يعني. ما هو بس يعني كل أنا شيء بتكلم في المبدأ، كل شيء حصل موسم ده الموسم اللي بعده. الكورة دي عاملة زي السياسة وملهاش مبادئ. اللعيب النهارده بيبوس التيشيرت بتاع الفانيلا البيضاء، يروح يلبس تيشيرت الفانيلا الخضراء يبوس التيشيرت برضك وبتاع هو. عجبتني الحتة دي يا كابتن ابراهيم على فكرة، نعم. عجبتني الحتة دي فعلا، اللي هي بتاعت هي كل لاعب مفيش انتماء، ما مفيش بقاش عندك انتماء، انتماء هو انتمائه أنا للجنيه برضو أنا وللدولار. برضو شايف برضو حتة إن اللعيبة معذورة، إن لما برضو يعني هل أنت تقدر تعيش من غير ما تاخد مرتبك؟ لا بس بيبقى هل فيه. أنت تقدر تعيش من غير ما تاخد مرتبك؟ لا انا معاك، انا معاك. انا يعني أنت عاوز دلوقتي لو شغال في شركة والشركة دي ما بتديلكش مرتب بقالك اكتر من 3 شهور او 6 شهور ما انت عندك بتقبضش حق يا مرتبك، كابتن، عندك حق يا كابتن، خلاص، عندك حق. ومتغرب ورايح دولة تانية وكل الكلام دوت، هل هتفضل تحب في النادي او بتحب في الشركة لا لا اللي لا ما لا لا بتديلكش لا فلوس لا دي؟ لا. هو كان في قول مقصور: لو كان الفقر رجلا لقتلته. هو برضك حته اللي برضك ايه اللعيبه هي مش لدرجة الفقر برضه، يعني لا اللعيبة لا دي لا بتاخد لا ملايين. لا، ما انا فاهم، انا بتكلم هو برضك بيبقى عليه ايه. هو كلاعب بيبقى عليه برضك ايه، هو خد له فيلا، جاب عربيه باقساط، عنده مش عارف التزامات، عامل مشروع بره، فمعتمد برضك على الفلوس اللي بتجيله والكلام من ده. احنا بنقول ان لعيبه الزمالك والمجموعه دي عملت انجاز في الموسم اللي فات فعلا، وضحت انا بتأهل كلامي محدد. اللي هل هو. انت شايف ان خروج اللاعبين الكبار دول او نجوم الفريق، هل ممكن يكون كوبري لاحد الانديه المنافسه ولا لا؟ لا اه او لا؟ وارد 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 وارد، كل يعني شيء هم وارد. ممكن يكونوا مفيدين للنادي الاهلي. وارد، لا ما اعرفش بقى يروح الاهلي ولا يعني غيره. يعني طب انا هسالك سؤال تاني برضه يا كابتن ابراهيم، مين فيهم اللي محتاجه النادي الاهلي اكتر لو هنختار واحد بس من الثلاثه؟ حسام عبد المجيد ولا بزيرة ولا جون ادوارد؟ هو جين ادوار هيلعب؟ انا بقول لك من النجوم اللي ساعدوا الفريق، جون ادوارد جين ادوار كمدير رياضي، مدير ما انت رياضي. عندك مشكله اداريه في النادي الاهلي. اه
لا ولا احنا مش معترفين بيها؟ لا اعتقد عندنا مشكله اداريه يا جماعه. سكاوتنج كمان. لا هو دلوقتي سؤالي محدد، مين من الثلاثه دول تختاروا للنادي الاهلي عشان يعدل الميله؟ انا اقول لك لو الاهلي هيجيب حد، يعني عشان الاهلي عنده مشكله في الدفاع، يلا يا كابتن ابراهيم، يبقى مين؟ حسام عبد المجيد. حسام عبد المجيد. أيوة. كابتن زياد، شايف ان هو كوبري ولا مش كوبري؟ شايف ان هو لا، مش شايفه كوبري، ممكن خطوه احتراف عاديه جدا. يعني شايف ان خروج حسام عبد المجيد بعد الاداء اللي عمله في كاس العالم بعد والاداء اللي عمله السنه اللي فاتت وكل الكلام ده يروح يلعب في نادي بلغاري؟ عادي، ما هو انت في الاول وفي الاخر الاوروبيين بيشوفوا قيمتك كلاعب مصري قليله يعني، فبي ولكن انت عندك حمزه عبد الكريم راح على برشلونه. هو راح على برشلونه عشان هو يعني كواليتي، وكمان عيل لسه حسام عبد المجيد كواليتي برضه يا جماعه. ايوه لسه صغير في السن. انت بتتكلم على واحد عنده 25 سنه و24 سنه، وواحد عنده 18 سنه. اكيد الفرق الكبيره هتارجت للسوبر ستارز اللي هم طب انت شايف ان هو كوبري ولا مش كوبري؟ لا، لسه بعد سنه شوف. لا انا بقول لك توقعي ان هو عشان هنرجع لا. تاني والمشاهدين حاضرين اهو. توقعي ان هو هيكمل عادي في الفرقه، مفيش مشكله. مش هيبقى كوبري ولا حاجه. طب نفس السؤال اللي سالته الكابتن ابراهيم، مين من الثلاثه اللي ينفعوا النادي الاهلي عشان يعدلوا الميله، ولا مفيش ولا واحد؟ انا شايف لو رايي مع كابتن ابراهيم حسام عبد المجيد. يعني انت شايف انه حسام عبد المجيد؟ طب لو في حد تاني مين؟ لو في حد تاني بقى اي مدافع بقى، ما انت هتجيب عمر فايد مثلا، اي حد. لا من نادي الزمالك من الثلاثه. من نادي الزمالك. عندك حسام عبد المجيد ولا بيزيرا ولا جون ادوارد؟ لا حسام عبد المجيد الصراحه. حسام عبد المجيد بس. طب آه. وبالنسبه للمشكله الاداريه مش محتاجين جون ادوارد؟ لا، انت محتاج حد احسن في السكاوتنج، امم يعني مستوى احسن في السكاوتنج برضو. يعني جون ادوارد برضو في صفقات جابها وما كانتش يعني نجحت 100%. طيب. منها هي بالزيرو اهو اللي احنا لسه طيب بنقول احنا بقى هننهي الكلام دوت وهنسال المشاهدين نفس السؤال ده. مين اولا، هل انتوا شايفين ان نادي الزمالك اللعيبه اللي خرجت منه دي خرجت فعلا علشان احتراف وكده او عشان مشاكل، ولا رايحين كوبري لاحد الانديه المنافسه؟ زائد لو هنختار حد من اللعيبه دي او من النجوم دي، ومعاهم طبعا جون ادوارد، ان هو يرجع او يروح للنادي الاهلي، مين فيهم تتمنوه ان هو يروح للنادي الاهلي؟ طبعا ما تنسوش تعملوا متابعه او سبسكرايب وتفعلوا زر الجرس عشان يوصل لكم كل جديد. ودايما الكوره معانا في ال90.